اتصالات. ناس لازم تفوت تاخذ حقها بايدها. هيدي البناية مركز للفساد وللسرقات. هيدي بتمول المنظومة، هيدي بتمول سرقات النظام. هون المواجهات الحقيقية بشركات الاتصالات، بوزارة الاتصالات، بشركة الكهرباء، بوزارة الطاقة، بكل المطارح. هون المواجهات. يعني مصرياتنا هون، هون راحوا مصريات.